لكن اسمك اسبر. اسمي اسبر. هيدا هي واضحة. Welcome home, your host is اسبر. برشايا الفخار، وهيدي ضيعتكم. هيدي الضيعة قديمة كثير وبتشتهر بصناعة الفخار. اسبر guest house بيستقبلكم ليلا نهارا بكل ايام الجمعة، كل ايام السنة. وعندنا هون مؤلف من 4 غرف بالارضي، وعندي غرفة على السطح على ال roof، هيديك master bedroom بيقولوا لها. نحن بالمنامه بنقدم الترويقه، واذا حدا بحب مثلا بده غدا او عشاء بس بيعطينا خبر، كمان بنقدم له العشاء والغدا حسب الزبون شو بيطلب. هيدا التراس اسبر guest house. اذا بنطلع هون على الارض شمال بهيدا الاتجاه وعلو عن سطح البحر 840 متر. هل هذا هالشغلات هيدي بيقولوا لها تحديد الرؤية. الامرار انا مش دائما هون مع السايح اشرح له المنطقة، شو بيطلع وبشوف من دون ما يدقر هيدي، يطلع بشوف بالنص مكتوب اسم الضيعة هون. مثل هلا هيدي بتطلع هون بشوف ضيعه اسمها الغجر، وهيدي رشايا الفخار مشرفة على وادي الحولي. عندنا هون جبل الشيخ، ضيعة اسمها كفر شوبة، هون كفر حمام. Hello روي، كيفك؟ كيفك؟ دقيت لي وقلت لي لازم اتعرف على الضيعة، لا انا صار لي كثير زمان لازم اجي عليها وما عم تسقف، ما تخبروا حدا. روي خبرنا عن ضيعتك اول شيء، ونحن اغلبية الاشياء اللي عم نشوفهم هون رح نرجع نعملهم بعد شوي. صح. خبرنا اكثر ليش طلبت مني اجي على الضيعة؟ لانه ضيعه حلوة وتراثيه ولازم حدا يشوفها، وهلا مش كثير سياحة بلبنان، وما ما حدا انه ضيعه حدوديه، قليل الناس اللي عم يجوا لهون. عشان نفرجيكم رشايا الفخار يلي هي اشهر من ان تعرف، يلي فيها فخار اكيد، يلي فيها زيت زيتون وزيتون كثير، ويلي فيها ناس طيبين، وفي حتى guest house اذا عبالكم تناموا. من بعد ما مرمنا على ال guest house، هلا قدام الارمان بتشوفوا كل المحلات الواحد بيقدر يشوفهم، وبنقلع ونبلش المشوار. وسيم خليل، رشايا الفخار، معلم فخار، ابن معلم فخار، ابن معلم فخار. هون انتم بالتعاونية الحرفية اللي عم نحاول نحن نرجع نحيي الحرفة والفن اللي فيها، نحييها عن جديد. مكرم منصور، أمين سر التعاونية، كمان مصمم ديكور. جدي معلم فخار كمان، انه عم بحاول انه هالحرفه هيدي كمان فوق ما انه نحافظ عليها كمان نطورها تصير بحله جديدة. وانا كمان بدوري وبدورنا كمان بدي اقدم لك هالهديه. هيدا بريق رشيا بس بحلته الجديدة. روعه. هيدا النقش هو اصلا موروث، مش انه حيلا، نفس الوقت عم نلبسه الثوب الجديد. شو حلو. تفضل. صار في فخار تقليدي قديم ولابس ثوب جديد. Wow، modern. خلينا نحكي عن الفخار، خلينا نحكي عن الفخار التقليدي القديم، خلينا نحكي عن فخار انا كنت مفكر دائما بجيبوه من برا، يلي هو ال glaze، يلي هو فيه لمعة. جبناه نحن. الفارق انه هذا بتحطه مع يعني بنعمل هيدي القطعة ناي، بنحط لها الدهن القديم ونحطها بالفرن. هيدي للطاجن، للكسكس، للمغربي مع الغطا تبعها، يعني نفس الشيء. جرب كبه من هون ما بينزل. okay. رجع من هون ما بينزل الا من هون. حبيت. okay. أنا نائب رئيس بلدية رشايا الفخار بيير عطالله. هيدي بعض صور تذكارية من صناعة الفخار بضيعتنا، ونحن فخورين جدا انه عندنا مكتبة برشايا الفخار بالتعاون مع وزارة الثقافة. فيها كتب بالأدب، فيها كتب بالأدب اللبناني، فيها كتب سياسية، فيها كتب صحية، فيها كتب للمرأة، في عنا مختلف أنواع الإنسكلوبيديا. وللملاحظ إنه الناس بياخدوا بيقروا بأيام الشتاء، يعني هالقاطنين بالبلدة 400 500 نسمة بحبوا يجوا وبحبوا ياخدوا كتب. نحن فخورين جدا برشايا الفخار، بالأجاجين الفخار يلي نحن بنقلها خوابي الفخار، يلي بنحط فيها زيت وبنحط فيها خمر. وهذه الأجاجين يلي تحدثت عنها الأناجيل عن عجوبة الخمر بقانا، هيدي نحن بكل فخر ننسبها إلى رشايا الفخار. ليش؟ بدك تقلي إنه ليش مش جابوا الفخار من بيروت؟ لا، لأنه هيدي البلدة كانت الوحيدة، وحتى إلى حين 1948 كانت تودي الفخار لشمال فلسطين كله، توصلوا على حيفا وعلى بيروت من تاني ميلة وعلى الشام، فكانت رشيا المورد الأساسي للفخار بكل هذه الأنحاء. هيدا كتاب صدر حديثا، مثل ما قلت لك بيروي ويختصر تاريخ هذه البلدة منذ أقدم الأزمنة، منذ أن كانت صناعة الفخار وصولا إلى أيام الآراميين يلي رشيا أخذت اسمها منه. رشيا هي كلمة سريانية اختصار لكلمة رشانا، رشانا يلي بالبترون، رشانا تعني الأسياد، ورشيا هي تعريب لكلمة رشانا السريانية الآرامية، فعملوها رشيا. والفخار طبعا هي بخارة، بخارة هي كمان تعريب لكلمة فخار، هي تعريب لكلمة بخارة السريانية الآرامية. فهذا الكتاب يختصر تاريخ هذه البلدة العظيمة، وأنا إذا بتحب أقدم لك إياه بكل فخر. ميرسي كثير كثير. أقدم لك إياه بكل فخر، ونحن بتمنى أنك تقرأه لأنه لتعرف فعلا أنه هذه البلدة كانت منارة إشعاع ولا تزال في كل الجنوب وفي كل لبنان. دكتور أنتوني، القصة ما خلصت هون برشيا. رشيا هي جزء من سلسلة اسمها درب التجلي، ودرب التجلي ببلش من دير مماس، من دير مارميما الشهير وضيافة أهل دير مماس الطيبين، والوادي الجميل جدا يلي عندهم المطل على نهر الليطاني يلي بيشبه وادي قاديشا. بترجع بتجي على القليعة وعلى برج الملوك، بترجع بتجي على جديدة مرجعيون مع كل ما تتضمن هذه البلدات من آثار، وصولا لقبل السقي ولنبع المسيح بكوكبة، وللزيتون الروماني المقدس كمان بكوكبة، لأبو قمحة، لدعسة حصان مارجيريوس اللي كتير حلوة بتدهش الكثير من الناس، ومنها إلى ضيعتنا رشيا الفخار يلي رابض على سفوح حرمون. ميرسي. اهلا وسهلا فيكم، شرفتوا. خليكم اهلا وسهلا فيكم. بالاول كيسة نستقبلكم برشايا الفخار. كم عائلة في برشايا؟ تقريبا في هلا حاليا بالشتاء بحدود 80 نسمه. بضلون قاعدين؟ بالصيفيه بيجوا اكثر، بيصلوا لل 200. بوقت الحرب كلهم فلوا؟ اغلبهم كلنا فلينا، كلنا، وخاصة بال 2006 يعني ما ضل حدا، ما بده يضل. ورجعتوا هلا تنبني ضيعه جديدة. اللي عمر عمر واللي رجع تاسسوا بيوته من اول وجديد. الشغلة الاساسية نحن الفخار اغلب العالم عايش على الفخار، وكانوا تقريبا شيء بحدود ال 40 او 50 معلم فخار، كانوا معيشتهم من الفخار. واهلا وسهلا فيكم برشايا الفخار، بنتمنى انه هالبلد ترجع تنتعش من اول وجديد. الريحة بتلحقكم على راس الشارع، ريحة مش معقول. وبعدين العجينة واضحة انها كثير بلدية، الزعترات منقيين تنقاية. اكيد. اخوات شغل بيتي. انا جاي اشوف فخار، بس طلع هيدي بونس. الحلو برشايا الفخار، عم انتبه ما في شيء منه مزين، منه ملون، منه اخذ وقته، وفي عدة الوان وعدة اشكال للبرايق. هول ثلاثة بحبوا بعضهم، بيشربوا مع بعض، حلوين كتير كتير كتير، روعة. أنا معلم فخار، خلقت ببيت عندهم فخورة. أنا مواليد 41. من صغري مارس شوي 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 لصرت معلم. هيدي حياة المرحوم الوالد كان معلم فخار، وهيدي شغلة يطلع معلم بارع بده يكون وراثية، يعني شربين الشغل من صغره ليطلع قوي. كلهم بتعملهم انت على الايد؟ كلهم شغل يدوي، كلهم شغل يدوي. تقريبا كم موديل عندك؟ عد، ما فيك تحصى كم موديل. شو هالعجينة، زعترات، الزيتات، ريحتهم على ذوقك. ايه؟ طالع من الصبح بتعب فيهم. طيب صح طيب. اخوات دبس التين new، أول مرة، مش دقيقة قبل، مش سامع فيها قبل. لونها رائع. wow، مش معقول. بساعة بجيبتي. قديش حلو الجبن القديم، المي بتنزل بتفوت بأول جرن، ثاني جرن، بتكفي على الثالث. بتخيل كنت الضيعة كلها تجتمع هون من زمان، وحفلة ورقص، شي روعة. اهلا وسهلا فيكم. معك اسعد الياس الغريب من رشايا الفخار، صاحب معصرة الاسعد الغريب رشايا الفخار. ونحن هون بنشتغل من احسن انواع الزيت بلبنان ان شاء الله، كله على التراث القديم، على الحجر، يعني احسن زيت واحسن زيتون، وكل العالم تيجي من المنطقة كلها بتيجي لعنا لهون، من شي 10 ضيع بيرسوا عنا هون، احسن زيت ان شاء الله. ابونا bonjour. Bonjour. بعتقد الكنيسة بتحكي عن حالها لانه شيء جنون. هون بهالبلده في عده معتقدات، كلهم بيعيشوا عائلة واحدة، وهيدي ميزة خاصة برشايا لن تجدها في قرى أخرى أو في مدن أو في دول أخرى. هاي اللي هلا أنتم فيها هون كنيسة ماجريوس أو قديس جيورجيوس للروم الأرثوذكس. الكنيسة إذا بتلاحظ معمرة على 3 مراحل. المرحلة الأولى هي الجزء الخلفي الشكل الرباعي من القرن الخامس على أيام الرومان، هندسة رومانية، حتى القرن ال18 يعني 1800. زارت الكنيسة لعند حاجب الإيقونستاس، حاجب الأيقونات. وال1850 زاد عليها قدس الأقداس. الكنيسة هي ملجأ عبر العصور منذ القدم حتى اليوم لكل أهل هالضيعة، وخاصة من وقت ما صار في عنا الاحتلال الإسرائيلي وهاجروا الفلسطينية للبنان. من وقت هداك التاريخ لليوم نحن بأيامنا شهدنا على كل هالمعارك والصراعات اللي صارت. كانت كنيسة ماجدريوس هي ملجأ لكل أولاد رشايا، لكل أبناء وأهلها الكبار والصغار. بآخر 2006 آخر هجوم للإسرائيلية على لبنان، الكنيسة تعرضت للقصف مباشر يعني من قوة الاحتلال. قذيفة وحدة دخلت إلى القسم الأعلى من هالجدار، هدمت قسم منه. هون كان الناس مفترشين بالأرض ونايمين يعني ومخبيين. الحمد لله بشفاعة القديس جورجيوس نشكر الله جروح طفيفة جدا جدا. والحريق اللي نشب أدى إلى حرق هون كثير كبير أيقونة واد الإله. الأيقونة هيدي احترقت تقريبا بالكامل، حبينا نحافظ عليها ونقلناها لهون حتى كي لا تتلف. حطيناها هون هيك كيف كانت بال2006 لما احترقت. أبونا أنا برمت تقريبا أغلبية قرى الاحتلال، بس يمكن اليوم اكتشفت أنه هيدي المنطقة من أكثر المناطق اللي هالقد انأذت عكس غيرها، ليش؟ باختصار الجواب دغري بقول لك، بتتذكر اتفاق الطائف اللي انعمل سنة ال67؟ الجامعة العربية، كل الدول العربية يبيعوا منطقة العرقوب لفلسطين. هاي المنطقة هالسبع قرى لأنه أقرب منطقة لفلسطين وعلى محاذاتها دغري، جمعوا كلهم سوا الفلسطينيين بهالمنطقة وصاروا يحاولوا بدهم يستردوا أرضهم ويرجعوا على بلدهم، مما فرضت هالحرب أكثر شيء يعني أدت إلى دمارة. رشايا الفخار مدمرة 3 مرات، ما فيها ولا بيت وقف ولا بيت إلا كنيسة ماجدريوس الوحيد بعده واقف بهالضيعة. وبنفس الوقت تعمرت هالبلد من ايدين اهلها وابنائها. تابلويات، تابلو في شي 10 الوان اخضر، والزيتون المعمر بنرجع نلتقى فيه عن جديد عن جديد وين ما نبرم بكل هيدي المناطق. شوية صنوبر، شوية زيتون، تمشي هون بتطول العمر. هون هلا انتو الخريبة تابعة لرشايا الفخار. قديما كانت قرية صغيرة، بيوت حجر قديم، السقف تبعها تراب، تراب وقش وخشب. اتدمرت بخلال الحرب والعدوان الإسرائيلي كليا. إذا بتلاحظ ما في ولا بيت وقف هون. الكنيسة كمان هلا بتشوفوها قدام منكم هون، كنيسة مار الياس كمان اتدمرت عن بكرة أبيها. الحجارة تبعولها كمان العدوان أخذهم معه، ما خلى شيء أي أثر بيقول إنه في كنيسة. لو ما آبائنا وجدودنا بهالبلدة اللي متشبصين بهالأرض وإيمانهم كبير، إجا برعاية صاحب السيادة المطراني الإسكفوري راعي هالأبرشية الكريمة، هو اجى افتتح من شي 3 سنين. غيث معلوف، رئيس مجلس إدارة الجمعية التعاونية الزراعية برشايا الفخار. التعاونية تأسست سنة 1993، فيها 63 عضو حاليا. تهتم بعدة أمور مثل خدمة المزارع، عمليات خدمة مثل الفلاحة، الرش والحش، وهاليومين كمان عندنا عملية تقليم لبساتين الزيتون. كمان التعاونية بتملك معصرة زيتون، هي معصرة حديثة بالضيعة، رغم انه في معاصر ثانية قديمة. حبينا نعمل معصرة حديثة حتى نحاول نحسن نوعية الزيت، حتى نحاول نصدره للخارج. قدرنا أكثر من مرة نحصل على جوائز للزيت. decanter شغلتها تفصل الزيت عن الزبار وعن الجفت. من بعد ما ينفصل الزيت تقريبا بيطلع الزيت صافي 80%. نرجع الزيت بنضخه خزان مؤقت، بنخزنه وبنرجع بننزله على المصفية اللي هي بتعطينا اخر شيء، بتفصل الزيت كليا 100% نظيف عن الزبار. بعد ما شفنا الزيتات تحت كيف بينعملوا بطريقة كثير تقنية جديدة مرتبه ونظيفه، بيوصلوا لهون وبيقعدوا ب stainless steel مش ببلاستيك، وكل واحد من الخزانات بيقطع عنه الهواء الزيتات تضاين على القليلة سنة او سنتين لقدام. هلا يعني نهار كامل ما بينا سوا، بس انه كان معك الوقت. اخر وقفه، اخر وقفه، اهلا وسهلا فيك لعنا على البيت. المشروع تغير من ورا الشتاء وهوا مثل ما شايف، فرح نتغدى عنا. كان المفروض نكون تحت، نزلت عيني، كان المفروض نتغدى تحت السنو برات. حرش صنوبر رجعني 15 سنة لورا وأكثر، أيام الكشافة. كتير حلو الريحة اللي بتطلع من بعد الشتاء، ولا أروع من هيك. وصوت النقط، واحدة على راسكم واحدة على الأرض، شي خوات، شي بيطول العمر. سامر، أنا سامر منصور من رشيا obviously. مشيتك 3 كيلومتر لتقدر تعيش هال experience مثل ما نحن بنعيشها دائما. شيء كثير حلو، عندكم حرش، عندكم نعمة هون. Exactly. هذا تحديدا نحن بنعرف تاريخه، امتى انعمل، مين اللي عمله، كله اولاد الضيعة هن اللي عملوه لاجل يكون لنا هلا. اللي عم نعمله نحن كمان obviously بنحب الاكل مثلك، so محضرين لك اكل. كان على اساس لازم نكون نحن قاعدين هون وعم محضرين غدا كلنا مع بعضنا. قرروا يشجروه مثل ما ب 1930 30 ل 33، so قرروا يشجروه لكرمال يحافظوا على حدود الضيعة انه من وين، وتشاركوا كلهم اللي معه. بتعرف كان بوقتها يستعملوا الفدان للفلاحة، كل واحد يجي يعطي نهار او نهارين لحتى يزرعوا هذا الحرش. عنا الغدا مثل ما شايف. الغدا okay. اها، الله يرحمه. شو رح ناكل؟ رح ناكل دجاج اليوم. okay. بس هيدي فيك تسميها مندي، فيك تسميها زرب، هي أكلة من اليمن لفلسطين لكثير مطارح. نحن بنحب الأكل شوي، so عم نحاول. أي ساعة بلشتوا؟ قديش أخذت وقت؟ بلشنا تقريبا شي الساعة 11 نولع يعني نار، لأنه بدها نار كثير، وأخذت وقت شي ساعتين ونص تقريبا. ولازم هلا ناكل دجاج مستوي، لازم لازم اذا الطقس ما اكيد. ايه، وهيدي الاكلة هي مثل ال lotto، مثل ال lottery، عرفت؟ كل مرة بتدفنها ما بتعرف شو بيطلع لك. okay، بس لكن 90% من الاوقات بنتغدى او ما بنتغدى، بنعمل وقفه مع الاعلان وبنرجع لكم بعد شوي. Wow wow wow، كنت منتظر كل شيء الا هيك. انا قلت بدي اشوف الومنيوم واشياء ملفوفه لف وافتحهم ويطلعوا بشعين. Wow، chapeau. Thank you. عن جد wow. حديده محطوطة متروكة، برميل بيتسكر، بتولع النار تحته مثل الزرب الاردني. Beautiful. اخوات، ما بعرف اذا فيني انطر اني اروح على البيت عن جد. وما شميت ريحة توم وبصل، so I think it's safe. كمان لبكتنا actually بالثوم والبصل. بس اتاكد لكم انه مضبوطة. حتى لو ما اضطريت تدوق. Fall off the bone اسمها، يعني فكت عن العظمة، يعني super cooked. ليك مطولين؟ لا انا عم شوف reaction، يعني بنطلعهم او بنحط لهم تراب. Wow، رز مش حيلا رز، شربين الزوم تبع الدجاج. ايش وصلنا، بدي اكل. روي، ميرسي على النهار، ميرسي على وقتك، على عائلتك اللي استقبلتني ببيتك، وان شاء الله نكون فرجينا قد ما بنقدر من هالضيعه حتى لو خلص الموسم، بس بوعدكم برجع بالصيفيه. سامر، اشتغلت كثير وعملت كثير، وبالاخر طاولتك حلو، الوانها حلوين، مش بس طبخنا زينا، بس في طبختين انا مش سامع فيهم، فخلينا نبلش من الاول للاخر، كل وحده شو هي، كيف تنعمل، تنفسرهم لنعمل. Okay، هيدي اسمها بطرش، هي باذنجان مع لبنه مش طحينه، طبعا no garlic no onion، وفي صوص tomate ولحمه. لبنه باذنجان، tomato sauce ولحمه؟ Yes. حلو. ستنا، هيدي شو؟ هيدي أكلة قديمة منسوفة، بيعملوها مع حمص وبصل وعجينة برغل وطحين، بيعملوهم هيك قراص وبيسلقوهم مع الحمص وبحطوا البصل، آلية البصل. Perfect. Cool. Very special. صنوبر، باذنجان، tomato sauce. شو هالخلطة العظيمة؟ Wow، أخذت معي 40 سنة تكتشفها. رائع، حتى بلا خبز، يمكن مع خبز بعد أطيب. اللحمة، الصنوبرات، ال acidity تبع البندوق مع اللبنة مع البندورة. شيء جنون. لدرجة انها بتفرط وبتفك. هات نحط شوية رز وشوية دجاج. برافو. زابطة زابطة زابطة. كيف عرفت أنا بدها 4 ساعات مثلا؟ ليش مش 5؟ ليش مش 3؟ Experience. مش معقول. محروقين الدجاج. Very very juicy. ومحروقين exceptional juicy. Top. برافو. Welcome home. عن جد برافو. ميرسي عن جديد. نحن بنقعد نتغدى بنحضر حالنا نرجع على بيروت. نهار خوات بيخلص. قال لي merci merci. ليش معذب؟ يلا enjoy it. Cheers, thank you so much. كلكم بتعقدوا. صحتكم.